السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. هلا. كيف الأحوال؟ حفظك الله. الاسم بالخير. ابو جعفر. ابو جعفر، وين بيتكم؟ بالسماوة والله. اهلا وسهلا، شنو جابك البصرة؟ والله الوقت. الله يساعدكم. العمل والله، العيشة. شلون تشوف اهل البصرة؟ والله خوش ناس والله والنعم. رحم الله والديك، ما شاء الله على شغلك كلش حلو، عاشت ايدك. وايدك وايدك. ان شاء الله نتمنى لك التوفيق. الله يطول عمرك. ان شاء الله شوف الشغل مالك، ما شاء الله حلو. مرتب. ولازم واحد يشتغل والله. ايه هاي شيء ثاني. إيه، صنعته الانسان لازم يجيب بصورة صحيحه. ايه عاشت ايدك والله ابو جعفر. وايدك. ما شاء الله. هاي ما شاء الله كلش حلو. السلام عليكم اسطى احمد. شلونك؟ يلا ما شاء الله عاشت ايديكم على هذا الشغل ونتمنى لكم التوفيق. الله عليك. ولودي. وليد. قول ابو جعفر.